اول حاجة كنعيب على الكورفا سود بالمجموعتين الجرين بويز والايجلز على واحد المسالة، هي من واحد الجانب مسالة صحية ومن جانب اخر لا. شنو هي المسالة هذه؟ مجموعتين متخاذلتين كيبخلوا على المتابعين ديالهم، الاعضاء ديالهم، على الجمهور الرجاوي، على المتابع الحركي في السوشيال ميديا. غندخلوا دابا les chaînes ديال جرين بويز وغنشوفوا مزيان. اخر فيديو حطاتو جرين بويز دات عليه عام، قافله للتضامن. اخر ثاني فيديو تورا عامين، في عامين تحطوا جوج فيديوهات ما بين كل فيديو عام. حتى الفيديو حطاتو جرين بويز كان contrat جديدة، حطوا غير ال making ديال التيفو كيفاش كان كيتصيف في les coulisses اللعيبات. l'ambiance ما كاينش، كيفاش l'ambiance سمعوا التراكات بحال هادي ما كاينش. اخر ثالث فيديو قافله عاوتاني ديال التضامن سموه قافله اقرا. اخر رابع فيديو عائدون، داروا واحد l'animation كنظن في البحر وشي حاجة بحال هكا على فلسطين. اخر 5 فيديو عاوتاني قافله طبية سموه قافله الدفء. اخر سادس فيديو وسابع فيديو داروا واحد السلسلة معروف او واحد ال documentaire في deux parties، دماغ قلب ودم، deux parties غيبقاو مرجعيين للتاريخ. قبل منه track اللي كان زيد على 10-5. ما فهمتش انا علاش الجرين بويز مبقاش كتحط في واحد ال période، راه كنعقل دابا قبل سنوات كثيرة كان كل ماتش كتحط l'ambiance ديالو، دابا والو. غير في الامر انهم كيتهموا الكورفا سود انهم كتعجبهم السوشيال ميديا ومنتشرين، في حين جميع المجموعات المغربية وكسطر عليها جميع المجموعات المغربية ناشطين في السوشيال ميديا. المخير كيحط في العام 5 6 7 8 10 20 فيديو، في حين دابا كتجي تشوف كورفا سود ما كتلقاش. عجيب. نشوفوا الايجلز دابا، ملي كنجيو نشوفوا الايجلز كنلقاو حتى هي نفسها بحال الجرين بويز. بالتالي شنو كنقدر نفهم انا كمحايد وبعيد؟ ان هذا قرار خارج من عند المجموعتين بجوج، ماشي قرار فردي ماشي مجموعة. اخر فيديو الواجب كان داروا واحد القافلة ديال التبرع بالدم. اخر مجموعة اخرى كذلك ايضا. ثالث فيديو الواجب. اخر رابع فيديو كان فيديو احتجاجي او كذا وكذا، كان مشاكل مع المكتب. اخر خامس فيديو الواجب او الثاني فيديو l'adhésion، فيديو عاوتاني ديال وضعة الرياح، دار واحد ال collab مع واحد ال track غناه لهم الرائد، دار واحد documentaire اللي قبل منه داز 3 سنين، track ديال groupe اكويل اللي معروف. ان شاء الله غندير ليه واحد ال réaction الشباب. كنوعدكم ب10-10، كنوعدكم بال track ديال الاكزل 10 سنين، لانه شي حاجة في المستوى. فين هو فيديو د l'ambiance؟ ما كاينش. شوف هي مسالة كثقافه في ال mouvement باش تبعد على السوشيال ميديا وكذا، كتعطي واحد الكاريزما واحد الهيبة للمجموعتين، متفق معكم. لكن كنشوف انكم كتبخلوا على المتابع. تخيلوا معايا الشباب اش منا كاين تيفوات، اش منا كاين ambiance، اش منا كاين ميساجات، هادشي ما كاينش. كتنتظر شي مشجع بالفضول ديالو ودار شي effort باش يصور من المدرجات باش تشوف داكشي، او كتسنى دابا. وللاسف ودابا كنقولوا كنتحسر، لانه عاوتاني هاد المسالة هذه فيها الايجابيات وفيها السلبيات. كنشوف انا السلبيات اللي فيها واللي صعيبة بزاف، خص دار لها شي حل وتفرض على les groupes يرجعوا يحطوا داكشي في les plateformes في السوشيال ميديا. ولاو دابا les vidéos ديال l'ambiance حصريا هاد القنوات او الجرائد الالكترونية، شوف تي في والطبقة قبل ما نبقاو نسميو السميات، كتسناهم دابا كل ماتش يحطوا لك l'ambiance وكيحركوا الارقام ديالهم. في حين الكورفاسو واصحاب الاعمال فاش كانوا كيصوروا داكشي كتكون الخدمة professionnelle نقية. dommage.